السلام. كاين غير نيشان ياك؟ OK. الله يعطيك. الله يرحم والديك. الله يرحم. حنا غاديين. تما واحد مسدودة واحد. الله يحفظك. شكرا. شكرا. اطلق السخون. الدنيا والله الا والو صراحه. تجي لها في هاد الوقيته هادي كيكون شوية طايح الثلج، احسن ما تجي لها في الثلج، الثلج غادي تجمد. ومن هنا الخوت، حنا دابا خرجنا من إملشيل وشادين طريقتين غير كما كتشوفوا معنا، راه الطريق كلها جبلية ومناظر زوينة بزاف. قصبه هادي ياك؟ ضربنا لي قدام وقيل عليه مشي. واخا لقينا شوية ديال الصعوبات بسبب الطريق اللي محفره واللي رقيقه بزاف، يعني لقينا واحد الصعوبة باش ما قدرناش نمشيو بسرعه، يعني مشينا غير بشوية دقات. هذه هي القصبة، القصبة اللي تلاقينا معاها في الطريق. هذا اوتيل ولا شنو؟ دور ساكن الناس. طالبوا بالدولة تصلح لنا الطريق نمشيو مرتاحين. دخلنا وسط منه. الله على ريحة التفاح، خصنا التفاح. هاي بان لنا شي واحد كيبيعو في الطريق نوقفو عنده، ضربو شي فيه حاجة. والحاجة اللي عجبتنا بزاف في هاد المناطق هادو هي أن الديور كاملين مبنيين على شكل القصبات، يعني ضاربين لهم المرطوب الخارجي غير بالطين. على سلامتنا. على سلامتنا، حنا وصلنا. حنا الخوت. كنطلعوا شوف وصلنا عاوتاني. عاوتاني طالعين في العلو عاوتاني وغاديين غا بوحدنا، ما كاين حتى واحد. تنشوف صراحة عينيكم قبيل انا غاديين بحال ما كوص الجبال، غادي بموطور تيسير الله. خاوي الدنيا. بغينا نوقفوا هنا نرتاحوا شوية عا باش نكملوا. والمقاتل كما العادة راه باقي غادي مقاتل. موطور الشينوا الا ما وصلكش للشينوا غير رجعوا ليهم. المغرب المنسي، هذا هو المغرب المنسي. عرفتي الاخوان هنايا الدنيا كتصفر، طاي طيران يا طير ولا وحشني ياسين. ها حنا واحد خونا اش كيدير؟ اش كدير؟ اش كدير؟ اجي لهنا. اجي. منحدرات. سير يا يونس، طلق لهم الصوت ديال الموتور، سير. احنا وقفنا نرتاحوا هنا. عجبنا هذا المناظر هذا. نوريو المنظر، ها المنظر. مناظر واعر. حنا وصلنا هاد المنطقة هادي واقيلا سميتها داوود، كما كتشوفوا راه غير صغيرة حتى هي ما كبيراش بزاف، وجات واحد البلاصة اللي بعيدة على الساكنة. وهنا كاين هاد المتجمع السكني هنايا، حنا جينا نكتشفوه جميع. ومن هنا شادين التنغير، ما بقى لينا والو نوصلوا لها تقريبا شي 60 كيلومتر، طريق كاملة بحال ما هكا كتلقى الديور في هاد الشكل. فيلاجات صغار في هذا الشكل هذا. كتلقى زعما الطريق الرئيسية كتلقى فحال ما كجات، فحال ما غير كتدخل فحال ما كان village كتلقى الديور فحال ما الشكل هذا كاملين، كتلقى فحال ما الشكل هذا وكتكمل. ما كيبقى يبان ليا والو. ما شفتش مقابله معانا ما كيبقى يبان لك والو ملي كتدخل. هو الكاميو جاي خصنا نخلوه يدوز، مع الكاميو عريض شوية حنا نهبطو كاع. راه كنقصد بنادم انا، راه ما فيا حتى البار، راه كنقصد. صنفرك الله يرحم والديك. ها هي كترينا كطرينا اكسور صور براش تابعنا. هذيك صايبوات السداد كما كتشوفوا معانا، اما داك الشاحنات الكبيرة زوينة البلاصة هادي. السد ديالو راه النهاية ديالو راه هي الهي، كاع الا داز الماء غيدوز الماء هنا من الجنب. هاد البلاصة هادي واعرة اش كدايره. ومن هنا الاخوان هاد الطريق هادي كتم غادي وسط الجبال، هادي هي الدخلة ديال les gorges ديال تينغير. شوف تبارك الله كي داير هذا اوتيل، فيه restaurant، فيه بلاصة الماكلة، جا معانا حدا. ومن هنا الاخوان حنا كما كتشوفوا معنا رحنا دخلنا الجبال وقربنا لهذوك les gorges اللي معروفين اللي ديما كتشوفوهم في ستوريات اللي كاينين في تينغير، سميتهم les gorges تودغا، احنا قربنا ليهم. هما les gorges، هاي البلاصة اللي معروفة اللي الناس كاملين كيتصوروا فيها. واللي واعرة واعرة البلاصة. انا اخوان وصلنا للباب ديال les gorges واحد ياك. هذا هو الباب، هذا هو ديال البوابة ديال البواب ديال les gorges، نحلو لهم الباب بحال الدخلة ديال كنت داخل فيها بحث الثاني. شي واحد او تبارك الله عليك، الله يعطيك. عندنا عاوتاني هاد البلاصة هادي شحال ديال النخل هكاك، كل نخل هاد البلاصة هادي. واحد الديور تما قدام صايبنا بالحمري. الشجر ديال النخل ديال التمر. كلشي نخل هادشي. احنا الخوت دابا وصلنا لاعلى منطقة في تينغير، هي هاد البلاصة هادي. ملي كتفوت هادوك les gorges كطلع كتبان القمه هنايا، هنا كتبان تينغير كامل، كيبان لك الجبال ديالها والواحه، الواحه جات الوسط، كلها خضراء كلها نخيل. هذا هو قالوا الماء اللي كيجي من واعر. اللي كيجي من تما هو. الماء اللي كيدوز من les gorges راه هو اللي كيدوز هنا. داكشي علاش كتكون التربه رطبه ودايرين فيها النخال ودايرين فيها كيزرعوا فيها. ايوا احنا وصلنا للوجهه ديالنا الخوت. يلا تسناونا vlog جديد عاوتاني. ما تنساوش تابوناو وديروا j'aime، subscribe باش تفعلنا القناه، وشوفونا في حلقه اخرى ان شاء الله. راه مازال غادي لورزازات. يلا bye bye.